السلام عليكم اخواني اخواتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. ما نقول لكمش البنات، قسني الصهد. انا من داك النوع اللي ما كنحملش الصهد بزاف، كنبغي غير البرد. خلى راجلي عندك غير مع الشتا والبرد والثلج الله يسر. قلت لها خويا راني جيت من بلاد كانت فيها 50 غراد، يعني شبعانه صهد وشبعانه شموش. المهم البنات غادي نمشيو نتغداو اليوم ان شاء الله، اليوم عرفه غادي نمشيو نتغداو، غنمشيو نجيبو اللحم وداكشي اللي غادي نشويو غدا ان شاء الله. المهم انا صراحه سولت ديجا وهذا بغينا نذبحو هنايا في الجريده، زعما يجيب راجل شي غزال وداكشي ويذبح، ولكن ما ممنوع، قال لك الا حصلوكم وداكشي. المهم قلت صافي معليش، المهم كيف كل عام الواحد ديال العياد الاضحيه ديالو في المغرب وصافي. المهم البنات غادي نمشيو ناخذ داكشي نديرو غير النهار ديالنا بالشوا وهذا. غنمشيو عند المغاربه دابا، غنمشيو عند واحد المغربي لقيتو اونلاين، غنمشيو ناخذو من عنده داكشي ومن بعد غنجيو نمشيو للبحر ديريكت لحقاش الجو اليوم سخون. المهم خليكم معايا شويه البنات. الموت ديال الصهد يا ربي السلامه. شوفوا تشاككت الموت ديال الصهد يا ربي السلامه. المهم البنات الصراحه كنت غادي نصور لكم في داك اللادن، ولكن هذا لكن صغير بزاف والزحام والناس وداكشي علاش ما قدرتش الصراحه نصور لكم. سمحوا لي كنقلب فين نحط التليفون، هذاك الشاتيف ما عرفت فين تفضل ليا، كنقلب فين نحط التليفون. قلت لكم البنات بغيت نصور لكم في داك المحل ولكن لقيته عامر وصغير. انتما البنات شنو خديت؟ للاسف ما لقيت لا كبده لا شحمه لا شي حاجه صافي طاروا بها. المهم خديت كتاف، خديت اللوز، خديت البرقوق، خديت الكفته، خديت القطبان. الله يجعل البركه ان شاء الله. نديرو غير نهير بحال هكا، نوريو غير البنيتات وصافي. اما راه العيد صراحه ما كاينش مع بحال الحباب، واللي نوا شي حاجه الله يكمل لي. هذا اللي قلت لكم من قبل. فصافي البنات غادي نرتب داكشي في الفريكو وغنمشيو ديريكت للبحر. هنايا البنات بغيت نشارك معكم هاد الطريقه هذه. كنديها للبحر الصراحه، يعني كيجي طعمها زوين. المهم البنات كتشدوا قرعه ديال الزاج وكديروا فيها النعناع، ديروا فيها الحامض، ديروا فيها الايس ولا ديروا فيها الثلج وديروا فيها الماء بارد. خصوصا الا كان النعناع فريش عرفتو كيبقى واحد الطعم زوين وحتى كيعطيكم شويه الطاقه. يعني زوين هذا المشروب هذا، خصوصا الا كنتو غادي تشدوا الطريق ولا كنتو مسافرين ولا شي حاجه، راه زوين. فالمهم هنايا كما شفتوا يعني كنقطع الحامض، يكون كلشي فريش البنات صافي، وكندير الثلج ونعمرها بالماء وغادي ندوها معنا للبحر ان شاء الله. يا تعالي عليك صوفيا، اجي
صافيه جابت الربحه. كتلعب تسعيه وتاكل وتنعس، هذا هو السيستم ديالها. الجيلات الناس دابا على صوص البحور كنشربوا في هذا الماء بالنعناع صراحه زوين. درت فيه ايس سعدات، بقى السلسه ديالي كتلعب هنايا. ومن بعد البنات وصلنا للدار ودوشنا بعد الحمد لله واحد الراحه. اوكي وهانتوما البنات درت لهم نودل بعد ما دوشت لهم، درت لهم غير النودل مع المايس ودرت لهم شويه هذا كنت غادي ندير طون ساعه بلاش صافي. اوكي دابا صافي باس ميسيس ايه ترينكن صافي. وطاليه دابا صوفيا شوف اش كدير. ديري لي باي باي، ديري فينكا فينكا، هي ديري فينكا فينكا، ديري فينكا، ديري فينكا فينكا صوفيا، ديري فينكا فينكا، ديري لي ديري لي. المهم البنات الناس كاملين مشاو ينعسوا دابا، ماشي مشاو ينعسوا، مشاو يتعشاو. تهلاو ليا فراسكم والى الغد ان شاء الله. باي باي.